نبغي الراجل، نعشق في الراجل اللي يكمي الدخان، نموت عليه، ويدير لي تحته يكون طايب ويكون يكمي الدخان، نديره في عيني وبالله عليه نشريه لهنا، والله العظيم من عند ربي. يجي لي شخصيته قوية اللي يكمي الدخان، يجي لي حاجة ريحه الراجل فيه، ريحه الرجال. صح مرة ما نبغي، الله يعفو على كل مرة. انا عندي صحاباتي كمو مساكين، ربي يبليهم، الله يعفو عليهم، بصح ما يعايروش لياتهم. تروحي تشوفي لي خامجه موسخه وخازه وقايسين ولادهم وداخلين في الكباريات واللي يجبدوا لالياتهم كما اللي يجبدوا لي، فهمتوا؟ هذا خاطرو فنو قال لك انا نتمتم وانت تفهم، انا نهضر ونفنن. ويجبدوا لالياتهم على بين ولادهم الخماج. على بها بنتي ما تعرفش خماج هناء. قولي لي بصح هما بناتهم غير صغيرين معلميهم القح طالعين الخماج. مزيان ربي يكشف عبده. ريحه الكتان تعيا وتبان، ريحه الكتان تعيا وتبان.